باش ندير خماري، درت خماري هكا خير. البنات كي راكم دايرين؟ السلام عليكم. السلام شيات، غادي نقول لكم حاجة وقولوا لي. تعرفوا خرجت باش نشري الخماره تاع الخبز عند هذا اللي حدايا، ما عندوش خمارة تاع الخبز. شيت عندي غير خمارة واحدة تاع الكاطو، كاع كملوا لي الصوالح، كاع كملوا لي. est-ce que هادي دي تجيني سفنج؟ ما عنديش خمارة تاع الخبز normal. قولوا لي البنات، est-ce que هادي خمارة تاع الخبز تجيني سفنج ولا لازم تكون كاينه خمارة تاع الكاطو؟ كيما حنا نقولوا خمارة تاع ال gâteau obligatoire دائما. قولوا لي لازم خمارة تاع الكاطو؟ لازم خمارة تاع الخبز. لا ما يجيش، يا لا لا non، لازم خمارة تاع الكاطو. يا لا لازم تاع الخبز. même البغرير ما يجيش. يا ما صبتش، ما صبتش. شندير لبابا؟ شندير له؟ شندير له؟ شندير له يشرب بها مع القهوة؟ ندير له الرفيس باش نسقسيه يبغى الرفيس. بابا بابا ندير لك الرفيس؟ الرفيس تبغيه؟ اي صحي، اي صحي، اي ندير لها الرفيس. البنات قال لي ديري لي الرفيس، ندير لها الرفيس وصافي. ديري لها بسبوسه، ندير لها الرفيس، هو يبغي الرفيس يموت عليه. parce que علاش مسكين هو والله ما كلا الرفيس. ماما تعيط فناير والله ما كلا الرفيس مسكين. دير السيجار، بابا ما عندوش السنان، فهمت؟ بابا ما عندوش السنان. الشيات ديري مبسس، ما عندوش السنان. السنان ما يمشي، ما عندوش السنان. عنده تاعو اللي دايرهم هو في فرنسا، ما يتكش الاخر بيه، ما يبغيش حاجة عاصية، فهمتوا؟ يبغي غير البغرير، يبغي دير السيجار. شمخي بالحليب. راه عندي المازهر وكاع واه. بالك لا مازهر جابتولي ماما جديد. ايوا ندير لاتاي ونطيبوا لاتاي اليوم. سكتوا سكتوا خليني نشوف. نطيبوا لاتاي. شكون نهار الناير مسكين، نهار الريف، نهار المولد ما كلاش الرفيس، كان في فرنسا. المازهر جديد هو المازهر البنات، هو المازهر هو طول جبتولي ماما. ما يتكش جاب الجبت. نديرو شوية ملح، كوغي ساره راه هنايا تبدل لي العنوان، تكتب لهم روحو نديرو الرفيس البابا. غير صار ال admin تاعي راه هنا علامة باش نبدل العنوان. راح نطيب الرفيس. ماما جات راه تم، لا ماما رسلتهولي عمر. نقصي لها النار هذا غير دهن غيدوق صح. كاش تركي زوجيني مي تلقايه وصلي له السلام، قولي له فاطمة راهي وصلت لك السلام. كي راهي سليمة راهي غاية واش تيك تفتح فرح. la date راهي في الغلاف. خواتاتي كيف هذا غير جديد هذا. جديد الشيرات ها هو. 14/9/2006 14/9/2006 14/9/2026. ما يديرش هو حامل بصح غادي ندير به، ندير فيه الاخرى، ندير فيه الزيت، الزيت يبرد. ندير لهم بابا بصح نديرو لاتاي ماشي كل يوم قهوة. روح نوريكم بابا شراه يدير بلا روح 2006 عقل هذا 2006 هذه الماركة ما كانتش كاينه. هذيك بابا مسكين عيب انت هذيك. ها شوف ها هذه deuxième première couche، هذه ها راه يدير لها في deuxième couche. بابا بنتها الشيرات شوفوا كي دايرة، شوفوا كي بنتها لي plafond blanc. شوفوا بابا بنتها رياض راه ليساها غاية. المطلقة تتزوج فيكم كاع وما تتزوجش، انا مات عليها ربي. ها 2026 ربي يخليه كامل يا رب. افندم هذه قلت يا طاقة، هذه يا طاقة قلت ابراهيم. كوباية أسماء جيت عندك. كملها بالزيت. قلت لي فاطمة كي تقولي لي مش عارف. ربي يطولكم في عمرهم، كاش كيما الوالدين. والله العظيم مسكين، والله لو كنت راح نجيب بنتها قال لي لا، قال لي انا بنتها لك والله العظيم. اقسم لكم بالله انا كنت جايبه واحد بنتها لي chambre الدراري. شتو قلت لكم اللي بين نبدل بين نحول chambre الدراري. كومونديت البارح، كوموندينا الفوتايات، كومونديت فوتايات خفاف صغار على حساب ال chambre، فهمتوا؟ دوك بقاو لي الاخرين، بقاو لي chambre الدراري، غادي نكوموندي للدراري، نكوموندي لهم سداريات، نكوموندي لهم سداريات ونكوموندي لهم table de nuit. ديك الصغيرة الطابله كيسموها table de nuit. نكوموندي راني باغي نشري لهم سداريات، وباغي نشري لهم زوج سداريات بالمطار حتى وحهم وكاع، و table de nuit صغيرة اللي تندار فيه وسطه بينه وبين خوه، ندير له فيها فيوزه وكاع. ندير لهم فيها فيوزه وكاع، ونشري لهم واحد اللوحات هكا يتعلقوا تاع تحط لهم فيهم القصص تاع القصص. زيدوا الشفاني. قولوا لي راني باين نلصق لهم حيوانات، شفت وحده التصاوير تاع الحيوانات، مانيش باغي نخلي chambre الدراري، غرفة الدراري، غادي حتى نكملها كاع ونوري لكم هكا باش تدوا عليها فكرة. ساره الا بغيتي ربي تقدي تبدلي لي العنوان. اروحوا البنات نديروا الرفيس البابا. انا واش قلت لكم الشيله، تقولوا لي est-ce que شكون اللي سيت هذوك التصاوير تاع الحيوانات، est-ce que نخليها gris simple ولا بغيت نبلاصيها هكا عند ريسانهم حيوانات، يجي واحد الحيوانات هكا سبوعه، زرافة، كلب، قطة، كاع الحيوانات هكا فيهم الوان ويتلصقوا في الحيطان. اسمع اختي قالت لي غير خطيك، اسمع اختي دايرتهم قالت لي غير خطيك، فاطمة قالت لي ما كاش حاجة. واش هما السداريات؟ canapé ات، الناموسيات اللي يرقدوا فيهم، الناموسيه اللي يرقدوا فيها. سفنج ماشي يشري الزيت، هذا ماشي سفنج عمري، على اني نقول ساره قلت لها بدلي لي العنوان. واه راح نبدل لهم chambre تهم، chambre تهم ما راح نخلي فيها والو، راح نخلي غير ديك تاع الزجاجة تاعهم تاع المراية والماريو، ما تبقى الاخرين كلشي يتبدل. ديري رسوم متحركة صح، خلي لا خليها simple. هي انا بغيت نخليها simple، راني خايفة الا تتنجر لي، راني خايفة الا البنتوره تتنجر، راني باغية تعرفوا شنو راني باغية في كل fauteuil تاع ولدي هكا الناموسيه تاعه هكا عند راسه ندير له cadre وات، عند الياس ثاني cadre وات هكا. الياس ما يرقدش فيها زعما، بصح غير غادي كيما حنا نقول لك مادام زعما كاين زعما مادام نشري الواحد نشري لهم زوج وصاي. الياس ولدي ندير له غير الناموسيه تاع هذيك الصغيرة، ال parc تاع هذاك الصغير ندخلو له تما يرقد فيه بلا ما قد ما يقفل عامين هكا ولا 3 سنين ولا يرقد فيها، parce que انا الياس ولدي راه يرقد وحده، ما يرقدش معايا انا. الياس ولدي راه يرقد هو وخوه، يرقدوا في لحظة. ما ديري لهمش تندمي، هي ما ندير لهمش صاي، نخليها simple. هلال كيدش كاينين الغيمات، نشري الغيمات والنجوم، راهم كاينين الغيمات والنجوم. انا غير والله والو، انا والفتهم يعجبوني، ربي يخليك الشيات. خليها simple صح، راح نخليها simple ونعلق لهم بصح، نعلق لهم الاخرين، نعلق لهم هذيك تاع القصص، واحد اللوحة تاع قصص، نشري لهم قصص هكا باش هاتي يولي يقرا لهم. زيدوا نشري لهم واحد البيروات تاع دراري صغار هكا، نشري لهم بيرو فيه زوج كراسة. راني باغية نشري له سبورة ابراهيم ولدي، نحطها له تما في chambre تهم، راح chambre تهم راح شغل ما نكذبش عليكم، باغية نحسسهم بديك الطفولة تاعهم، راكم فاهمين اكثر من يكون في فيديو قبل شوية يقول لي يعرفوا كاع، ما نكذبش عليك، راني باغية نحسسهم هكا بالطفولة تاعهم، فهمتوا؟ فهمتوني خواتاتي؟ سما ان شاء الله ربي يقدرني. تخسري دراهم اشري دار خير ملكك. اختي راح نقول لك حاجة عمري اختي، شوفي شوفي الراجل عمرك ولا ديري معاه حيله. شوفي اختي عمري اختي، انا ماشي راني نزوخ عليك حبيبتي اختي، ما نزوخ عليك، ما نقول لك هذه داري باسمي، انا هذه الدار ماشي باسمي، انا هذه الدار من جيت صبتها عند راجلي، ما نكذبوش، انا هذه الدار ما نسيرش فيها عمري اختي، ما نكذبوش على بعضياتنا، parce que علاش؟ لو كان نجو في الصح وفي القانون تاع تركيا تتحاسبي معاه في الصوالح، تتحاسبي معاه في الصوالح اللي شريتيهم قبلك. انا كيما اللوطو شريتها انا ومحطوط على اسمي انا، وبعيد الشر ولا لو كان انا نهار من نهار نطلق انا وراجلي، اللوطو يسال فيها راجلي نص بالنص، خاطش علاه شريتها وانا عنده، هذه اللوطو ماشي شريتها وانا كنت مازال ما تزوجت به، فهمتوا؟ شغل presque راني انا وياه نص نص، داري تاع العروبية انا وياه نص نص، parce que علاش دارها بناها وانا كنت عنده، الارض محطوطة على عجوزتي، بصح السكنة والبني وكاع كلشي، البني كلشي صوالح كلشي، سما هذيك السكنة و presque كيما حنا نقولوا محطوطة على عجوزتي، parce que الارض تاع عجوزتي، سما عجوزتي دروك مين كملوها، مين كملوها كانت محطوطة على عجوزتي، مين قالت لهم مين تكملوها كاع الارض كاع مين نكملوها، parce que علاش حنا عندنا البلدية طلبت علينا دراهم بزاف، دراهم كبار باش خاصنا نبنوا ونديروا واحد الصوالح وكاع، نديروا تما الزجر ونديروا واحد الصوالح وكاع، هاد الصوالح كاع لازم مين تبغي ديريهم، حتى الماء باش ندخلوا الماء، مازال ما دخلناش حنا الماء والضوء باش تدخليهم اختي لازم الاذن من عند البلديه، parce que هذا كوي، فهمتي؟ هذه عروبيه، هذه ماشي مدينه. في الكوي لازم اي حاجة تبغي ديريها لازم الاذن من عند البلديه، والاذن من عند البلدية لازم تخلصي بقرة وبنتها باش تدخلي الضو والماء، باش تدخلي الضو تخلصي بقرة وبنتها، باش تدخلي الماء تخلصي بقرة وبنتها على الدوله، تخلصي البلدية تخلصيها. خاطش علاه كوي هادو les كوي، هادو الصوالح كاع محطوطين على عجوزتي. سما انا راجلي وعماتي نهار اللي يكملوا كاع، نكملوا كاع الدار وندخلوا الماء وندخلوا الاخر، داك النهار عجوزتي تروح الفوقانيه تكتبها على بنتها والتحتانيه على ولدها. شا تولي داري انا وياها. علاش حبيبه اختي؟ خاطش علاه انا هادو الصوالح دايرهم وانا عنده، ماشي انا ما كنتش عنده، دايرهم وانا عنده، فهمتوا؟ انا كشغل انا تبان لي ما نتحيلاش، parce que علاش انا هاد شحال من خطره يقولها لي، يقول لي هذه دارك ودار ولادك، انا هذه ما نخرجكش منها. لو كان بعيد الشرب لا يقول لي كاع نزو نقولوا ما يكتبش المكتوب بيني وبينك، انا دار ولادك، انا هذه ما نخرجكش منها، اقسم لكم بالله. ماشي زعما راني نقول لكم كاين الراجل اللي يتحيله مع مرته، كاين اللي لا. انا راجلي في هاد الصوالح ماشي حيلي. علاه نقول لكم باللي انا مزينة نيتي في الدار؟ علاه يقول لك باللي العتبة تقيس، لازم المراة تزين نيتها في ديك العتبة، لا بغات كاريه، لا بغات تاع كيما حنا نقولوا تاع هادو كاع يسالوا فيها، كي نقولوا لها نقولوا السكنة كاع يسالوا فيها الخوال والعمومه وكاع كيسموها تاع الوراثة. كوافا كيتلونساو اودي عليا مسكينه، فهمتوا؟ فهمتوا؟ اي شي تيقول يقول لي هاي الوراثة، لا بغات تاع الوراثة وزيني نيتك فيها، parce que العتبة تقيس، فهمتوا؟ فهمتوا؟ العتبة تقيس خواتاتي. علاه نقول لكم خواتاتي زينتو، انا مزينة نيتي في هذه الدار، ما تامنوش راهي بنت راهي منا نزيد فيها normal، خاطر تيبغي هو يزيد عنده، هو يزيد عندي انا نزيد فيها، هو ما عندوش انا نزيد فيها. دارلك. فهمتوا الشيرات خواتاتي؟ مزينة نيتي. علاش؟ العتبة تقيسني. هاي واش شيرات خواتاتي قلت لكم هذه دايرتها انا داري، دايرتها داري دار ولادي، ما يمشي محطوط عليا بصح دار ولادي. يمدغني ما يصرطنيش، ما عنديش وين نروح بولادي، انا راني قاعدة هنا والله العظيم. تحاسبوني بربي وهذا المغرب هذا العصر يأذن. تشوفوا كيما كيبان لكم طايروا كاع، بصح في هاد الصوالح يخاف ربي بزاف، يقول لي هذه دارك ودار ولادك، انا هذه ما نخرجكش منها، وانا بروحي نقول هذه الدار هذه داري، يخرجوني بها بالمحمل. وانا ما نكذبش عليكم، انا راني نقولها نرحلوا، انا مانيش باغية نقعد في هذه الدار، malgré عاودتها كوزينه وكاع. شا قال لي انا هاد الخطرة غير البارحين، قال لي فاطمة، قال لي الكوزينة ما عجبتنيش كيما حنا نقولوا ال faïence والصوالح وكاع، كونوا تجوا تشوفوهم شغل ماشي كيما واحد يخدم بيده، هو خدم وكاع زعما شغل فيها بزاف صوالح اغلاط هذيك الكوزينة. قال لي غادي نجيب واحد، نجيب وحدين تاع اللي يهدوا كاع الكوزينة، يعاودوا يهدوها ويعاودوها. جيت انا قلت له غادي نعطيك راي شباب، قلت له انا هذه الكوزينة من نهدها، انا صنعتها ونعاود نهدها ونعاود نبنيها، علاه؟ قلت له اللهم غادي نرحلوا ونروحوا للسكنه تاع l'ascenseur، يدوها الورث، لا عنده الدراري ما يدوش، فهمتوا؟ جيت انا قلت له علاه كيما هكا، قلت له علاه كي نو العصر، قلت له علاه كيما هكا، قلت له هذه السكنة. هذا اسامة شرا مدخلك خويا في سوق النساء، خرج طير عليا من ال live. قلت له باللي انت وحدكم في الدار، ايوا قلت له انا هذه السكنة، وقلت له بلي انا سكنتي شابه وكا، قلت له بصح شواله مخابنتني انا من ما فيهاش l'ascenseur، راكم فاهمين؟ قلت لها لا بغات تمشي l'ascenseur غير deuxième étage ولا رانا مليح cinquième étage، هذه اها تشريها في 2013، شفتو كان معاكم في ال live شراها ب 60 مليون في 2013. بلوكيتها صاي في 2013 شريناها 60 مليون، 60 مليون دراهم، 60 مليون باطل. دروك انا هذه سكنتي قال لي راهي دير ب 900 مليون بير تريليون، راهي دير 900 مليون مليار. هذه السكنة ما فيها والو، parce que علاش السكنة معاوده والبيبان معاودين والدوش معاود والطواليت معاود وكل شيء معاود. تسمى السكنة من تكون معاوده تكون غالية على السكنة من ما تكونش معاوده، فهمتوا؟ سكنت قلت لها انا نبيعوا هذه السكنة ونروحوا نشوفوا سكنه واحدة اخرى تاع l'ascenseur. قال لي ما نعرف، قال لي راهم كاينين سكاني راهم يبنوا فيهم، بالك على ربي نخرجوا فيهم ولا ما نعرفتش. يا خواتاتي طلبوا لي غير التسهيل، هذا ما كان. العقار راه غالي بزاف من نيتك، دوك ما كاش اللي راه يشري سكنه، la plupart كاع راهم يكرو، ما كاش السكنة راه غالي بزاف. السكنة التالية، انا سكنتي وين جاية؟ شتوني انا في سنجان، وين جاية انا؟ جاية في الخلا، انا parce que راني وحدي، انا ما عنديش حوانيت، روحوا تشوفوا، ما عندي لا حوانيت ما عندي والو. سكنتي راه دير 100 مليون مليار، قلت لك 100 مليون راه دير مليار عليكم. ها. جاية غير في وسط الباطيمات. انا سكنتي جاية في وسط الباطيمات، باش تروحي الحانوت عمرك تخرج، باش تروحي لل market عمرك تخرج، والله العظيم. وسكنتي راه دير مليار. وانا شوف انا السكاني وقال لي مجيت اسماء اختي وكاع راهم يديروا 2 ملاير. ديك السكنة اللي قاعدة فيها اسماء اختي هذيك الا ما يجي دير 2 ملاير، parce que جاية في وسط la ville. هذه سكنت حماتي. لا عمري اختي، هذه سكنتي تاع العروبية تاعي وتاع حماتي. انفير قريتك واه فهمتي. هذه سكنتي تاع العروبية وعمري اختي متقاسمه تاع راجلي وتاع حماتي. ما تبقاش ديري في النقاط انفير اختي، فهمتوا شي خواتاتي؟ تاع العروبية السكنة تاع راجلي وسكنه حماتي في زوج، ما نكذبوش على بعضياتنا. بوركي لي فاطمة راح نشري السكنة الثالثة في انقرة. بصحتك عمري، الله يعطيك ويزيدك. كملي تمشي غير نبورك لك. كي صرالك يمنى؟ هادي تبيعها كي تروح لي، هادي نبيعها عمري اختي نروح نشري سكنه واحدة اخرى فيها l'ascenseur. هادي طعم وين؟ هادي من 2013. هادي راجلي ما يعطيكش فارقه، parce que علاش؟ من 2013 عاود لها الدوش، عاود لها الكوزينة، عاود لها كلشي عاودها. هادي الكوزينة انا هادي داري عجوزتي حافظتها، كان كاين ما بالكو هنايا، فرع البالكو ودايره وكاع، فهمتوا؟ شحال تكرو الكريه راهي غالية. ربي يسهلك ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. شو كنا نهضروا شيات خواتاتي؟ شو كنا نهضروا؟ هضره تلفولي الله يتلف لي ايامهم. شو كنا نهضروا؟ انتي كنتي متزوجة في 2013؟ لا عمري، انا تزوجت في 2019. هذه السكنة كانت عند راجلي في 2013، فهمتوا؟ شحال تقام لك البنيان؟ والبنيان غير خلو البنيان، غير خلي البير بغطاه. داري تاع العروبية غير خلي البير بغطاه، ما نحكيش كاع على الدار تاع العروبية شحال تقام لنا البني. والله العظيم شيات خواتاتي، والله ما نحكيش خير من اللي نحكي. كنتي تحكي على العتبة، هي قلت لكم العتبة تقيس، قلت لكم انا مزينة نيتي، ما دايرتها لا داري ولا دار راجلي ولا حتى حاجة، مزينة نيتي فيها، نيتي مزينتها فيها. انا كيما نكون جيت ماشي مزينة نيتي في الراجل عمري اختي، نروح نخدم بالحيله نقول يو انا هذا راني عنده، ورحت انا شريت l'auto ايا وحطيتها على اسمي، ايا وزيد انا لو كان ندابس انا وياه، لو كان نطلق انا وياه، سما يتقاسم معايا l'auto، نخدم بالحيله. بصح والله العظيم ما خدمت بالحيله، تشوفوني كيما هكا نضحك ونلعب تقولوا هذه طفله قابطه، بصح والله ما راني حيليه، اقسم لكم بالله ما راني حيليه. لا مزينة نيتي في الدار ومزينه نيتي في الراجل. ودعوتي انا نقول لكم حاجة، شحال من خطره نقولها، انا نقولها باللي الا انت راك تتمشى معايا بالحيله مازال نيتي تخلص فيك، نكذب عليكم انا شحال من خطره نقولها لراجلي. راني افرجت عليهم، مبروك عليكم، هايوا هيا بصحتكم، فهمتوا؟ والله العظيم يا شيات خواتاتي لو كان جيت حيليه مزيان كي دخلتي من les lives surtout مع المعيشة الغالية فتوك الشهرية ما تقدري ديري والو، والله ما تقدري ديري فيها حتى حاجة. قلت لكم شي تخيل تكون جيت حيليه نقول ياه هو انا شريت l'auto وحطيتها على اسمي، بصح انا لو كان طلق انا وياه هذا نتقاسم انا وياه l'auto، نولوا l'auto انا وياه نص نص presque شغل كاع هو كاع من هو نقولوا كاع انتم كنتو تقولوا اللي دار l'auto شي كاع نقولوا هو شراها، بحيت شرب لو كانت صرا لي حاجة ولا كاش قانه ولا بانه كيما قالت لك عمتي فاني نتقاسم انا وياه، علاش شراها وانا عنده. بصح انايا جاية مزينة نيتي، زيني نيتك في الراجل وزيني نيتك في دارك، وشوفي ربي كي غادي يخلص فيك. والله العظيم الا النية مليحة من تزينيها، عمرك ولا تمشي بالحيله. انا كانت فيا طبيعة ملي كنت عروسه جديدة، كانت فيا هادو دراهمي هادو تاوعي هادو تاوعي هادو تاوعي، دراهمي دراهمي دراهمي، نسلف له نهار غدوه من داك الرجل نقول له رجع لي دراهمك. اما لا قلت انا كنت نهضر مع عمتي، فتيحه عمتي. هي قعدت نهضر معاها، هي سقسيتها قلت لها تيتو حق زعما بين سقسيك زعما انتيا وانت خدامه وراجلك خدام، زعما كيفاش تصرفوا؟ فهميني، est-ce que تدي من عنده؟ قالت لي فاطمة انا ما نديش من عند راجلي، زعما قالت لي normal، قالت لي كي انا كي هو كيف كيف، قالت لي انا يكون عندي نشري هو يكون عنده يشرو، قالت لي زعما ما بيناتناش. قلت لها ياه. زدت اسماء وامل قعدوا يقولوا لي صابوني مزيره، ما نكذبش عليكم النهار الاول مين كنت نخلص على الفيسبوك صابوني هكا مزيره، خاصتني 100 حيه وحيه زيادة في كوزينتي ونقول لهم والو والو ما نشريش. هي قالت لي فاطمة واسماء وقالوا لي ام زعما فاطمة ما راكي مزيره على روحك هكا وكا، هادو الدراهم شي غادي ديري بيهم، وهو ما راشيش حيله معاك، هو تاني راه يخرجك، هو تاني راه يوكلك، هو تاني راه يشربك، وعلى راكي تتمشي بالحيله مع راجلك وعلى منا وعلى من. قعدت نطلع ونحب نطلع ونهود، قعدت نقول انا واه بصح هادي داري ودار وليداتي، وانا هادي بيخرجني منها، وانا بزوج وليداتي انا وين ما يديني وين ما يديني زعما مزينة نيتي. نقول انايا شوفي ماما ولات تقولي فاطمة زيني نيتك، زيني نيتك في العتبة وزيني نيتك في الراجل، وشوفي ربي كيخلص. الا كان هو حيلي ربي غادي يخلص فيه، وإلا كنتي انت حيلي ربي غادي يخلص فيك، وإلا كنتو ماشي مزينين نيتكم في عتبتكم هي عتبتكم غادي تخرج فيكم. بلا جنسية تعتبر هي بانجيه عمري، الجنسية هي الصح، الجنسية خليها عندك عمري، ما عندنا ما نديرو بها، رانا غاية حابس، رانا غاية لابس. هيا الشيرات خواتاتي، هيا كنت راني شرعنا بصح، هيا وليت خطره على خطره نجبد حاجة، خطره على خطره نخطف حاجة، خطره على خطره نخطف les éléments، خطره نخطف هذه، خطره نخطف ال micro-ondes، خطره كل خطره نخطف حاجة، كل خطره نخطف حاجة. حسيت روحي راني، حسيت روحي كشغل راجلي فرحان بيا صاي، كشغل انا ما نكذبش عليكم كنت من نقول له سلف لي درهم كان يقول لي لا. علاش كان يقول لي لا ما نسلفلكش شيء؟ علاش الشيرات خياتي كان يقول لي لا ما نسلفلكش؟ parce que يقول لي انت كتمشي معايا بالحيله، انا مين نقول لك ديك الحاجة انت تقولي دراهمي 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 دراهمي. بعد كده مين شافني صايم زينة نيتي ومن وليت نقولها مين نقولها عطيني الكارطه، يعطيني الكارطه نشري، ما يقوليش عليها شا شريتي، ولا يروح يفتش لي شحال شريت، ولا يجبد التليفون ويشوفني انا شحال شريت ولا علاش ما على بالوش. normal كيما هذه ما عندهاش بزاف، وين راه عندها 3 ايام ولا 4 ايام. دينا ابراء الياس ولدي ما قلت لكمش ديته للسبيطار، ديتها للسبيطار parce que تقيا وكاع كان يتقيا لي بزاف، ديتها للسبيطار. من ديتها للسبيطار من جينا جاي راح هو دخل للازانه، دخل لل pharmacie باش يشري ابراهيم الدواء، الياس الدواء. قلت له صح انا رايحة لل Choc، رحت لل Choc ما نكذبش عليكم دخلت تما عجبني، شريت في الجافيل، شريت اللبن، شريت الايزيز، شريت دجاجه طرفتها وزدت عاد كلشي البارح فاني شريت. هيا شريت منها مشيت منها، هي من جات قال لي شا شريتي؟ صابني راه في الشكاير، هو استهلاك في اللوطو في الشكاير. قال شا شريتي؟ قلت له شريت صوالح كانوا خاصين على الدار. ما قال لا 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 علاه شريتي بدراهمك ومن جاوك دراهم ما والو. علاش؟ على بالي بلي انا وهو كيف كيف. البارح فاني عيطت له قلت له عطاني حال بازار، كانوا عندي دراهمي انايا، قلت له حال بازار. قال لي بلي زعما علاه كي تعيطي زعما ما عندكش دراهم باش تروحي البازار نرسل لك ولا شي؟ قلت له لا لا عندي. علاش؟ صايي فهمتوا علاش؟ ما بيني وبين راجلي كيف كيف، راني انا وياه واحد. دوك انت وراجلك انت وياه واحد، ما كاش هادو دراهمي وهذا. انت كل نهار يكون عندك وين نهار ما يكونش عنده، وانت نهار يكون عندك وهو يكون نهار عنده. هذه هي دار الدنيا. رحت شريت ومن تما ذهبت شفتوني شريت ال viande hachée، شريت الدجاج، هذوك الصوالح على خرجتهم هذوك شريتهم كاع بدراهمي normal بكارطتي، ما على باليش normal. فهمتوا؟ بصح راح نقول لك حاجة عمري اختي، شوفي راح نقول لك حاجة، خطرات حنا تاني غادي نعطيك نصيحة اختي. الراجل ملي تبغي تعاونية عاونيه بحاجة باينة، عاونيه على السكنة، عاونيه على فيلا، عاونيه على ارض، عاونيه على لوطو، بيعي ذهبك على حال يكون مريض ما كانش عنده، ماشي هو يدير في روحو الديونات، يعرق في روحو الديونات، يعرق روحو ديونات حتى يشبع، ومن بعد كي يجي عندك ويقول لك ياه عرقت روحي ديونات فلان راه يسلف. الله يسهل، كيما عرقت روحك ديونات قادر تصفي روحك، كيما عمرت روحك صفي روحك. انا خويا ما دخلني، انا واه تسالني الا لا غالب عليا لوطو، الا لا غالب عليا السكنة، لا غالب عليا. انا ما نكذبش عليكم، انا قلت لكم باللي انا شفت راجلي ما نكذبش عليكم غاضني، شفته يطيح بزاف العين لحماتي. سلفي لك وخطره سلفي لي لوطو، خطره ها راهي عندي، خطره ما راهيش عندي، راكم عارفين، خطره تقولها عندي، خطره تقولها ما راهيش عندي، خطره هاك، من بعد كي تبقى تعيط لها، من بعد كي يديني غير عند امل تبقى تعيط لها وين راك يا درا تجيبها منا منا. ما نكذبش عليكم انا قضبني stress قضبني. قلت انا فاطمة اختي هذاك الويز اللي راكي، ما نكذبش عليكم هذاك الويز اللي راكي داستها ودوك الدراهم اللي راكي في البنكه جبديهم وروحي شري. فهمتوا؟ قلت لكم ومين شريت حتى هو عاوني، ما درتش انا وحدي parce que ما قدتنيش دراهم اللوطو. فهمتوا؟ هادي وا، بصح ماشي هو يعرق روحو ديونات وانا نروح نصفي له الدين تاعو. ما نكذبش عليك عمري اختي، انا هادي ما نديرها، هادي غلطه ديريها، هادي غلطه كبيرة ديريها في حياتك، تاع الراجل اللي يعرق روحو ديونات وتروحي تصفيها له، تصفي له دينه. ما نكذبش عليك عمري اختي. هيا ها بصحتكم، هيا ها لهيت معاكم في ال live. هيا بصحتكم الرفيس نحرق، يلاه يعطيني ضربه الا نحرق الرفيسي. هيا بصحتكم البنات، هيا ها، هيا بصحتكم البنات، ما تفكروني ما والو. هيا فاطمة الشيرات، هيا بصحتكم، بصحتكم الرفيس نحرق. هيا ها، هيا دوك شنو نقول بابا؟ هيا بصحتكم، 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 بصحتكم الرفيس نحرق، بصحتكم. هيا بصحتكم، افرحوا، زغرتوا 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 الرفيس نحرق، زغرتوا زغرتو، ما فكرتوني به ما والو، زغرتو. كم حاسبيني نكذب عليكم؟ كم حاسبيني نكذب عليكم؟ ها هيا بصحتكم، هيا بصحتكم، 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 بصحتكم البنات، بصحتكم، افرحوا. الحشا اللي مسحب عارف بابا الحشا. هي ها مشعلة حرقتوها واه. احنا هنا باش نخليها هكا. نعاود لكم دوك يجي عم تواتي يقولها طفي ال live ما ينحرقش والله العظيم، كيف راح قلع لي. اجو دقيقة الشيت. جات شوفوا نديرو القدرات. نديرو القدرة ما تحرقش. وي تفوتيش في ال live. واه الرفيس، راكي على الرفيس؟ سمعي واو كيقول بالعود ليكم السكتو، الا قلع بالعود ليكم. غدوه انا حندير المانغا، غدوه انا حندير الشوا مع بابا كاع لواحد البلاصة الشابة. من وين بابا راه يقول لي راني باغي الشوا، راني باغي الشوا. هيا غدوه نروحو نديرو الشوا. Normalement اليوم في الليل مين نجي من عند الراجل نوجد صوالحي. ما تامنوش هادو اللي يقولوا لكم كاينه خدمة من الدار، ما تامنوش هادو اللي يقولوا لكم كاينه خدمة من الدار. البنات بالعاني تقول لك كاينه خدمة من الدار غير بتليفونك، ومن بعد كي يبقاو يقولوا لك رسلي الدراهم. كثري المكسرات يجيبني. كيفاش مكسرات؟ مبغيش انا حلوة الشام وداك الشكيل وكاع، نبغيه كي تاع بكري simple ما فيه والو. والاولى ماشي حليب، قلتي الماء. ما عنديش الماء، مانيش باغي ندير الماء، بندير الحليب والماء زهر. ديري الماء والحليب والماء زهر كيفاه؟ راهي صايب هادي نهار، انا فيا 8 ايام، انا فيا 8 ايام. غير روحو والديا نبدا نصوم. خاصهم غير اللي كانوا يقولوا لك عاودي تشوفي commentaire اللي قلتي لك، والله les commentaires راح لي عمري اختي. شعرك راه يبان وديه مسخه كي ندير. غابت ويلي سوا الشوا عالي هما. لا périmé ماشي périmé، لا. شوفوا شوف كي راه رطب، راه رطب والله. وتقولي ناكلها بلا ما نفورها، قسما بالله تقولي غير نعسلها وناكلها بلا ما نفورها. هذا نفورها غير التفويره الاولى والزوجة تاع اللي تاكلي بها وصاي. ما نديرلاش 3 تفويرات parce que علاش راه من الاخرى علامة. انا كنت بالكاش ما فيهاش دين علامة. فاطمة الساجه الله يعطيك الصحة ومتهليه في عيلتك، ربي يخليك عمري. هذيك مالك وحشة. كيفاش درتيه؟ Normal حنا الفيس كيشوف فيها المسمى مفتوح. كاش بنتو راه بنت البابا مسكين. والله راهي بنتك. راه يهضر وحده مع ديك 10، يقول دوك نروحو عنده شي السبت. يهضر وحده السبت، قاعد يقول فاطمه، راه يقول فاطمة شا جابك ليا. ما ديك 10 يقول. تشوفوا نغسلو المواعين، نحيدو لهم هنايا. لا ديري الذهب عمري، عنده l'auto خليه في داك l'auto، ما تحلبيش، تحلبيش عمري، ما تحليلوش عينيه عمري. يا حبيبتي اختي الراجل لا حليتي له العينين، او الراجل الا بدلتي له l'auto ودرتي له هاك، شكون اللي يجري موراه؟ او حنا الجزائريين تاعنا يموتوا على الحديدة. يا بنتي الا بغات figure تاع تشيطه وعنده حديده متينة تديهولك قدام عينيك، تديهولك تعيد تبدلي له حديده متينة. ياه وعلى الجزائر ما يكذبوش عليكم. لا عاوجي حنا l'auto تشرطها لك في الشرط، كاين l'auto يتشرطها لك في الشرط، الا عنده l'auto نتزوج به، ما عندوش ما نتزوجش به. تحلي له عينيه، تحل بيه، تعيشي له l'auto luxe من نيتك، خليه في الايقات تاعو، خليه في المازدا تاعو، وعشريه دب وعلقيه وتنشني روحك. روحي يا الجايحه، روحي روحي يا اللي ما قرصاتكش امك من كنتي صغيرة، روحي روحي خيتي، روحي روحي يفرحوا لك بها l'auto غير بنات النساء. روحي روحي بيت حلبي وبيت حلي لي عينيه، خليه عروبي ما يعرف حتى واحد، خليه في المازدا تاعو، خليه في الايركات تاعو. حرزي بالكي عين شافت وعين ما شافتش. دهبك روحي شريهم، روحي شري ذهب، روحي ديري ذهب وعلقيه، تشني روحك وشني روحك قدام الناس. جابهولي راجلي ذهب، دارهولي راجلي، شني روحك قدام الكناين وقدام السلافات. ندير له l'auto، صح ما عندهش l'auto معليش، ما عندهش l'auto ما ديري l'auto معليش، تحوسي بيها تاخري بيها. كيما انا ما عنديش l'auto بصح شواله، هو عنده l'auto تروحي ديري له، تبدلي له l'auto، تجيبي له l'auto جديدة. ايه قالت لك عنده l'auto بنجيب له l'auto شابه. واه خيتي واه واه واه، راكي تقولي لي البلا روحني ولا نجيك، تعرفيها تاع يا البلا روحني ولا نجيك، هذيك انتيا يا البلا روحني ولا نجيك. شواله شواله الجزائري كحل الراس. شارجيري ابراهيم شارجيري حيا ليا تفضلي شارجيري. سمحي لي راجلك عاودته جربته للواد. شارجيري تودر لي عمري. سمحي لي راجلك جربته للواد. حي عليا وعلى شارجيري وعلى غلبة فاطمة. وعلى غلبة فاطمة شارجيري تودر. تحط الشارجيري هنا يتشارجر. خايت صبته ولا اخر مكاش. خيط كاين كي ضربك ضربك ضربك. الجزائري يموت على الوطن. حنا فاين العرب نموتو على l'auto، منكذبوش على بعضيات. شكون اللي مشي باغي راجلها يكون عنده l'auto؟ منكذبوش على بعضياتنا. وحده نعرفها تخلص دراهم المجاهدين تاع باباها، دارت الدار دارت راجلها كروسه وعاد تمشي في الطاكسي تقول لك راجلها من وحده لوحده. هذيك هي الغيبة كبيرة. واه ها؟ لا شي اللوطه بابا. وحده مسكينه قالت لك اسمعكم، قالت لك مسكينه، قال لك مسكينه زعما سمعت، قال لك مسكينه، قالت لك باللي مسكينه دات دراهم تاع الوراثة، عطاوها دراهم تاع الوراثة، وقالت لك راجي عنده l'auto، راني من نجيب له l'auto واحدة اخرى شابه عليها. قلت لها ما تحلبيش، ما تحليلوش العينين، l'auto ما تفرحيش بها، خليه يقولوا لي تكلم محرومة. قال لك الا درتي لها l'auto شابه غادي تقضبي الريح. زيد بابا زيد، عطيها الحس. هذه هي صاي يولي كاع ما يبانش في الدار. قال لك يولي كاع ما يبانش في الدار. قال لك ما يجيب لها l'auto جديدة، ما يجيب لها l'auto جديدة. غادي يعرش لها ام اسحاق بالعودني. على ام اسحاق هي اللي كومونتات. ام اسحاق بابا شنو تقول ام اسحاق اللي قالت لك بين شي l'auto جديدة؟ هذه ام اسحاق هي اللي قالت لك غادي نشري l'auto الراجلي l'auto جديدة. شكون اسحاق؟ هذه وحده مسميه روحها ام اسحاق. ولا شي لا شي لا شي لا ولا شي لا. بصح شافيها انا بابا قلت لها زعما معليش تشري له. بصح بعد يولي تقعر عليها. قال لك بعد يولي تقعر عليك. مع الرجال احنا هكا، مع الرجال احنا هكا، نعرفوا بعضنا بعضنا. قال لك احنا الرجال نعرفوا بعضياتنا. انا سلمت يا الله جاني تاع داري كنت ولا على l'auto باش ندير خبر على نفسي. قال لك l'auto تخسر. هاي شلي ودنيك ام اسحاق. ام اسحاق راكي في العالمية. شكون هذه ام اسحاق؟ ام اسحاق تاعنا ولا شكون؟ شكون هذه ام اسحاق؟ برات على تاي. بصح شربت انا شريتها هذه، لا هي ماشي شرات l'auto راجلها. بصح ولا شريتي l'auto راجلك راكي انتي وياه. هي قالت لك بين نبدلها له، قالت لك بين نجيب وحده الشابة. هي ماشي شرات. واه ها قالك راكي، قالك جيبي شايله شايله. واه واه قلت لك ما غاديش تكمل لك بابا. نجيبو ليه تي chargeur يتوتر. ويه وعلى ام اسحاق، ويه يعني تربعت لك ام اسحاق. نجيبو لاتاي، نحوسو على لاتاي تاعنا هنايا. يا ماما بصح جابت لي لاتاي مسكينه ماما، والله لا جابت لي لاتاي، والله لا مسكينه ماما جابت لي لاتاي مسكينه ماما. جابت لي لاتاي بصح ورا لاتاي. ابراهيم تشخ، ابراهيم تشخ تشخ كاردش قال ده. هذا ابراهيم، ابراهيم هذا هادي بارش، هادي بارش عاد. هادي قال بارش. حنان حنان ما ديتش الشارجاري. حنان. حوجي ال chargeur ما شفتوش حوجي. حوجي الشيرات، حوجي ال chargeur الشيري، حوجي طارت بها الطيارة. سبحانك يا ربي، والله ما كان ريحته. حوجي بلا قصة في الزبل لا فهمتي. غير دروك غير دروك غير دروك كان هنا الفوقه غير دروك. هو في الكوشة مزية ما حماش. شنو نديرو لها تاني؟ تاني عندي النعناع، بصح النعناع تاع راه تحت ال fauteuil في الصاله. لا لا جيلالي لا. ماما مسكينه والله جابت لي لاتاي، والله جابت لي لاتاي ماما مسكينه، والله لا جابت لي لاتاي، رسلت لي لاتاي بصح مانيش عارفه تا هو راه. لا كان في الكوزينة هنايا. فكرتيني نهار مي بخارتي صبتها مي بخاره، مي بخاره صبتها. راني كارهه اليوم واحد الكرهه عليه، ما يجيش ولد خلطي مع النعناع. واها علاه راكي كارهه اليوم؟ نعاود له ديك الفرصة. انا ماذا نسقسي سليم كي يكتب طيموشه؟ واه مسكين يقول لي طيموشه. سليمة جات من شهر العسل، دوك راهي عند عجوزتها في العروبية. حنان حنان انا اختي دعي هادو الحوايج نشريهم لي، روحي باش ندخل هادو كيدورو. حنان الحوايج ما بغاوش كاع يكملوا. افندم انترنت يوك. بابا ما تقوليش بلي الياس طفى الويفي. Tamam bekle İbrahim. Wifi yok, wifi yok. Hey! نعم راسها تاع بيبيك. شوف. قال له روح عند ماما قديد يصنع لك في ال chambre. المهم دابا بدلت جولة، راح تبدلت جولة هاي. على بالك انا كيما هكا ما نبغيش نعطيه التليفون parce que ça y est التليفون غير يوالفه. نقلحوله للدراري، دوك نقلحوله عمري، دوك نقلحوله ما نخليهوله شي parce que علاش هو غيبكي عليه برك. خلينا نمشيو نلقي هنايا. حنان اروحي قري لي الحوايج اللي هنا في ال machine اختي، خليني ندير الاخرين يدوروا. الشيت حوجي حوجي، ارجع وارجع شوف شكون، ارجع. الشيرات هاجا غادي نكوبي صح الشيرات باش نقي من الكوزينة باينة، خاطر غادي يدينا قلت لك عند صاحبو تسمى نكوبي live. هيا bye bye البنات، دوك مين يطيب الرفيس ندير لكم فيديو. تهلاو في روحكم. افندم ابراهيم.